بسم الله الرحمن الرحيم. كتير مننا بيبقى ساعات بتقابله مشكلة ان هو عايز يبعت لحد حاجة فيها مشكلة عنده، خطوات بيعملها ومبيطلعش النتيجة اللي هو مطلوبة او بتطلع ايرور، او حد يكون في مكان بعيد بيسألنا على خطوات عمال اشرحها له وهي مش واضحة معاه او مش عارفها، فبنتمنى لو انا اقدر اسجل له الخطوات دي وابعتها. في برامج بتعمل كده فيديو، بس طبعا بتبقى مساحتها كبيرة ومش متوفرة. ويندوز 10 وفر لنا الكلام ده بمنتهى البساطة، ان هو عنده حاجة موجود، الفيتشر دي موجودة فيه. لو احنا فتحنا مثلا كده السيرش، ومجرد ان احنا نكتب بي اس بالانجلش، بي اس طلع لي حاجه اسمها ستيب ريكوردر. ده بيعمل ايه؟ ده بيسجل الخطوات اللي انا هعملها دلوقتي، ما بيسجلهاش فيديو، بيسجل الخطوات كشاشات، ككتابه ايه الخطوات اللي انا عملتها، وبيحولها لصفحه HTML ممكن ابعتها لاي حد. نبص كده مثال. اول مثال عندي ان انا هشرح دلوقتي، لو انا هفتح جوجل كروم اول حاجه هقول له ستارت ريكورد عشان يبدا يسجل الخطوات اللي انا هعملها. قلت له ستارت ريكورد اهي. هفتح مثلا صفحه نت، صفحه فاضيه اهي، وهاجي اكتب مثلا جوه كلمه ايجيبت. تمام كده انا طلعت نتيجه البحث بتاعت ايجيبت. فانا عايز اوري حد مثلا ان انا اقدر اطلع البحث في خلال فتره معينه، فدخلت على الادوات وقلت له اي وقت، وقلت له مثلا اخر 24 ساعه. تمام ادي نفذ الحاجه قدامي اهي. تعالى كده لو قلت له بقى ستوب ريكورد اشوف ايه اللي اتسجل عندي. لو بصيت صفحه انترنت كده، معلومات عن ان ده اللي انت مسجله عن طريق ريكورد ستيب. ادي الخطوات بتاعتي، ان انت في الساعه كذا اول خطوه فتحنا جوجل كروم، الخطوه اللي بعدها، وادي الشاشه اللي ظهرت عندنا اتسجلت اوتوماتيك. الحاجه التانية انت بدأ اليوزر يدخل هنا في الجوجل كروم بان، بدأ يكتب كلمة ايجيبت، طلعت الريزلت بتاعته، طلعت له تكست مكتوب فيه كام الريزلت قد ايه، طلعت له بعدها ان هو داس ليفت كي. تمام وداس على كلمة الادوات بتاعته وطلع على 24 ساعة. تمام سجل الخطوات بتاعتي بالكامل. ادي مثال. فطبعا لما اجي عندي هنا كلمة ايه سيف، فانا قلت له سيف مثلا كده، ودخلت مثلا على الديسكتوب عندي، بلاش الديسكتوب ده، ودخلنا مثلا على الدوكيمنت، هاجي اهي نيو فولدر جواها. تمام نقول له مثلا بي اس. تمام الملف بتاعك اسمه ايه؟ هاجي اقول له مثلا سميه اي اسم، مثلا نسميه واحد، او سيرش مثلا. طبعا بيسألني هنا انت عايز تسيف بايه، فطبعا هو هيسيفه من رار اهي، سيف زيب فايل. لو روحنا بقى للمكان بتاعي اللي انا قلته اللي هو دوكيمنت، ودخلنا على بي اس، ادي السيرش بتاعي. لو فتحته هنلاقي جواه ايه؟ ادي الفايل بتاعي اللي انا ايه HTML. عايز تفتحه بايه عندي؟ مثلا هفتحه مثلا ماشي انترنت اكسبلورر حتى، مش مشكله. طبعا هخلي بالي من حاجه، معنى وقفت التسجيل ها. تمام لو انا كنت مشغل التسجيل كان هيقعد يكمل بيت الحاجه دي معايا. تمام ادي الفايل بتاع الانترنت اكسبلورر اللي انا فتحته، ادي الداتا اللي انا ايه عليه. اقدر ابعت ملف الوينزيب ده لاي حد تاني. مثال تاني هنشرحه برضو، يعني نفس الفكره كده تاني. هنعيد الخطوات عشان لو حد سقطت منه حاجه. قفلنا كروم اهو. هفتح البي اس ريكورد عندي من سيرش بي اس ريكورد، طلع لي حاجه اسمها ستيب ريكوردر. تمام لو انا عايز اعرف مكانه هقدر اجيب الفايل اللوكيشن بتاعه اهو، ده احنا شرحناه مكانه فين يا جماعه، في الويندوز اكسسوارز عندي. تمام ادي البروبرتيز بتاعته، ادي فين جوه سيستم 32 بي اس ار، شايفينه. طيب انا هشغله باي طريقه من الطرق بتاعتنا. هبدا هقول له ستارت. طب المره دي انا هسجل ايه؟ هسجل مثلا طريقه عمل يوزر للجهاز. تمام لوكال اكونت عندي، عمال اشرح لحد ازاي يعمل يوزر والكلام ده كله مش عارف. فمنتهى البساطه هقول له ستارت ريكورد اهي. هاجي تمام هقول له اعمل رايت كليك على بي سي مثلا، مانج. هو كل خلاص بتسجل يا جماعه. طبعا لما قلت له مانج هتطلع دلوقتي الشاشه. تمام هقول له خش على لوكال يوزر، فيها يوزر وجروب. هقول له جوه الجروب، نسحب ده بعيد كده شويه بس. هاجي في الجروب
اقول له رايت كليك نيو يوزر اهي، هنسميه مثلا تيست، وباسورد بتاعته مثلا 1 2 3 1 2 3، وهقول له ما تنساش تشيل الصح مع تشينج باسورد عشان عشان تبقى ثابته الباسورد معاك ما تتغيرش اول ما يدخل، وباسورد نيفر اكسباير عشان ما تتغيرش خالص اهي. تمام، وهقول له كرييت. تمام، وادي كلوز، هنوقف الريكورد بتاعنا. بمنتهى البساطه اول ما عملت كده ايه اللي حصل؟ طلع لي الخطوات بتاعتي هي ان انا كنت فاتح الشاشه بتاعت السيرش. طبعا من الاول هو ملوش دعوه انا بعمل ايه. قال لي عملت ايه مانج على رايت على بي سي. تمام، بعدها قال لك انت عملت ايه لوكال يوزر اند جروب اهي، عملت ليفت كليك عليها. الخطوه اللي بعدها عملت ليفت كليك على يوزر اند جروب في التري، عملت اكسباند. بعدها عملت اليوزر. تمام، ليفت كليك اون كمبيوتر مانجمنت لوكال يوزر اند كمبيوتر ويندو. تمام، يوزر ليفت كليك اون كمبيوتر مانجمنت سيستم تولز لوكال يوزر اند جروب كذا كذا. بدا ايه عمال يسجل الخطوات اللي انا عملتها بالظبط اهي. تمام اهي، يوزر ليفت كليك اون نيو يوزر، عمل كليك شمال على نيو يوزر. تمام، يوزر بدا يكتب الداتا بتاعته بيقول لك كده. تمام، بدا يكتب الباسورد بتاعته. تمام، عايزين نيجي هنا بس للتشيك. تمام اهي، يوزر ليفت اون يوزر ماست تشينج باسورد. تمام، عمل التشيك اللي عليها، والتشيك نفس الكلام بتاعنا. منساش اقول له سيف، هحفظ مثلا في نفس المكان، هسميه مثلا يوزر سيف. لو روحنا على الفولدر ده طبعا هنلاقي ايه، ادي اليوزر اتكاريت اهو، وملف ال HTML الموجود جواه اهو فتح معايا فيه الخطوات بتاعتي، اقدر ابعتها لاي حد. شكرا.